Salut, ben, l'épisode Lula. Donc, je vous présente le bassin numéro 1, l'UAD. Bassin de 70 litres, 70 litres. Fait presque 50 litres brut. Ben, le bassin هذايا عمره presque توا 6 mois, 6 شهور. Et ben, موجود فيه presque 13 variétés de plantes. و je vais ajouter encore باش نزيد اخرين. Donc شوفوا من غادي نجمو نلقاو ليميونتوس في البو هذايا نجاس، في البو هذايا ليكونودوروس، لان فما تايجر لوتوس tout en bas لوتابوكول وعندها quelques feuilles فوق، فما الساجيتاريا وفما البلونت سيمي اكواتيك اللي هي البابيروس، فما النوبيا. دونك شو حبيت نفسر لكم لنا بالضبط؟ حبيت نفسر لكم ايدي جينيرال على الباسان هذايا، ومن بعد باش نوريكم ونفهمكم شاك بلونت شو لازمها بالضبط ووين تتحط بالضبط، وعلاش فما دي بلونت حطيتهم في دي بو، وعلاش فما دي بلونت حطيتهم ديريكتومون في التراب نتاعهم ولا في الغرافي. دونك الباسان هذايا عمره 6 شهور 6 mois، ما في حتى فلتر. لي بلونت هما لي فلتر نتاعو، ما في حتى شوفاج، دونك نون شوفي. لو سول بروبليم اللي مازلت نلقى فيه مش الفلتر، مي بورتون الكورون دو كيف يبدا الماء ستاغنون كيما هكا كيما تشوف فيه ستاغنون. دونك لوكسيجيناسيون تصير من عند لي بلونت، با بوزوان d'agitation نتاع سيرفاس دو كيما هكا. مي لو بروبليم ما فماش ان كورون دو من لوطا de telle sorte ça encourageait les algues باش تطلع على الجهات الكل. Donc les algues filamenteuses ou les algues vertes اللي تجي في العادة في لي زاكواريوم نتاعكم لأنها ترسلي نحي فيهم مانيوالمون. دونك بشوي بشوي نحيهم. Pour clarifier, ما فماش des escargots اللي ياكلوا les algues. Le pléco ما ياكلش les algues. Donc الديسكفري الأولى اللي شفتها في حياتي فما un seul vertébré اللي لقيتو يعمل l'extermination تاع لي زالك، اللي هو فما لامانو شريمب اللي هي الكروفيت امانو والكروفيت ويسكر شريمب. زوز هذوما فما في الويسكر شريمب. تو نحط لكم فيديو لاصقه في الفيديو هذه على الويسكر شريمب كيفاش ياكل لي زالغ فيرت وسورتو لالغ فيلامونتوز، ينحيها جمله واحده. دونك في الكا هذا نتاعي يعني اي ابارونس نتاع دي زالغ لازم تتنحى مانيوالمون. ديجا بعد شويه باش نحي لي زالغ اللي ماشيين على الجهه هذيا البروا بريسك نقولوا على لي كوتي نتاع الباسان، لازم نحيهم باليدين. باليدين اش معناها يفو لي سيفوني، وما لازمهمش باغ اكزومبل تقرقش، وخاطر كانت تقرقش وتذيع كعبه باش تمشي في بلونت اخرى ولا في كذا. عندنا الباسان تاع مسيو تورتو الفوق. مسيو تورتو بعد ساعات عنده 1000 حق خاطر الباسان تاعو صغار عليه وهو سما كبار. دونك ينقز من الباسان تاعو، يطلع من هنا من الكرياج، يطلع ويجي يعمل بلونجون لهنا. Ça me dérange pas إذا كان يجي، لأن من مسيو تورتو تالمون il bouge وتالمون il est curieux ويحب يشوف برشا حاجات لهنا. دونك يفسد في كل شيء بساقيه دو تيت سورت. أوزر شنو عمل؟ عندك لي بلونت غازونات كل بريسك فوالا قلعهم هذوما يفو لي ريبلونتي. سينون ما يركحليش لهنا، دونك نرجعو للباسان نتاعو وان شاء الله بروشينمون لازمني نلقى له بلاصه وين نعمل له باسان اكبر من اللي هو ديجا عنده. شو اخر
هذه l'idée générale اللي حبيت نفسرها لكم على الباسان هذايا. شنو فيه؟ قلنا فيه 12 variétés de plantes. فيه les escargots et les nains على خاطر je peux pas les introduire في ما نجمش نحطهم في الاكواريوم نتاع les crevettes. علاش؟ خاطر فما plusieurs cas ou plusieurs accidents يقولوا العباد اللي اني جي با ما حبيتش ناخذ الريسك ونحطهم في الاكواريوم تاع الكروفيت على خاطر فما عباد يقولوا فما عباد تصور دي فيديو زاد اذا كنت تدخل على اليوتيوب اللي فما لي زيلينا اللي هما لي اسكارغو اساسان يشدوا لي كروفيت يمشيو يعملوا كمين مع بعضهم يحفروا لوطا يستنوا الكروفيت اللي تطلع ويشدوها. باهي فما بليزيور سوجي واحد يقول صحيح واحد يقول لا واحد يقول ياتاكي لي كروفيت المالاد واحد بون اني ما نحبش ناخذ الريسك جمله واحده دونك جو لي انترودوي في الباسان هذا. فما بليزيور وهما توا اون بيريود ديبيرناسيون دونك كيما تشوفوا اللوطه فما غادي كعبه وفما وحده لهنايا على الباروا. باهي شنو اخر لانوبيا مازلت عملت لها انتروداكسيون ريسامون قاعده تعمل في ورقه جديده. هذا هذيك ورقه جديده. باهي سينو هذه ما حبيتش نمشي اون ديتاي افيك شاك بلونت على خاطر كيما قلت لكم شاك بلونت باش تعمل في فيديو وحدها. هذه جوست انتروداكسيون جينيرال على الباسان هذا وشنو اللي فيه بالضبط. دونك شنو اخر نورمالمون حكيت في كل شيء. عندك سبسترا من اللوطه دونك il se compose de 3 parties. الاولى بيير فولكانيك، الثانيه الترب، الثالثه الجرافيي فيلتراسيون دو بيسين من الفوق بكل باش التراب ما يغبرش الماء دونك يشد التراب اللوطه. باهي سينو كوا دوتر دونك حبيت نعمل اون بلونت سيمي اكواتيك اللي هي البابيروس مزروعه مش في التراب مزروعه في الماء. فوالا مزروعه في الماء. لي راسين نتاعها يقعدوا غادي وعملت لهم دي ترو وعملت لهم نقب في الدبوسه كوم سا ينجموا يخرجوا شويه من الدبوسه. باهي شنو اخر؟ باهي فما عملت غلطه صغيره اني زرعت بابيروس ديريكتومون في التراب اللوطه. غلطه علاش غلطه؟ باهي دونك كيف زرعتها في التراب البابيروس ما قعدتش في بلاصه واحده مي باغ كونتخ الغاسين نتاعها مشى بارتو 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 وما عادش مزيانه ولات تاخذ في بلاصه دي بلونت اخرين ولا تقتل فيهم ولا كذا. دونك نحيتها وجي فريمون ريغريتي اللي يعني حطيتها غاديكير. دونك لي بابيروس كان تحبوا تزرعوهم وحدهم. فما عباد في لي زاكواريوم تزرعهم في لي فيلتر، فما اللي يحب يزرعهم كيف يعني يزرعهم في بون هذه مش مزيانه ما كمان يعني الحاجه اللي حبيت نوصلها ووصلت لها. باهي نجم تزرعوها في محبس يعني واحد. باهي دونك فوالا هذه هي الانتروداكسيون تاع الباسان هذايا. والابيزود اللي بعد هذه باش نوريكم شاك بلونت فيها وبالتسميه نتاعها وشنو لازمها بالضبط comment l'entretenir comment l'offrir les bonnes conditions ou etc. Voilà donc thumbs up ou vidéo جايه تفرجوا فيها. à toute